اذكر طريقة يصالح فيها الزوج زوجته. عافية. خلينا نشوف الآن. هدايا. الهدية. الهدية. نعم. بس شلون هدية؟ مجوهرات. يعني لازم هدية ثمينة. يعني مثلا تجيبها سيارة يا ابويا. انا يعني خلينا نشوف. اسامة شو تسوي شكل؟ الاحسان، الاحسان الها. ها؟ الاحسان الها مثلا. الاحسان؟ الاحسان، الاحسان مثلا. الاحسان؟ إيه؟ طبعا نفتهم الاحسان. اذا تفضل. هدية ثمينة. اذكر طريقة يصالح فيها الزوج زوجته. شو تقولين ست جنان؟ الاعتذار. يا سلام، الاعتذار. ماكو. الاعتذار، نعم. اختي انه يوعدها بعد ما يكررها مرة ثانية. اها. أن يوعدها بعدم تكرار الخطأ، وهذا خطأ. أستاذ رياض، اذكر طريقة يصالح فيها الزوج زوجته. العراقية تقبل بشيء واحد. شنو؟ دعوة للعشاء، أهم شيء تدق الله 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 الله. زين، عشاء مال شنو؟ أنا هي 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 هي. عزومة مطعم. ها؟ شنو؟ طلعها. عزومة بمطعم. خلينا نشوف هسه. سفر. سفر، يعني ياخذها وياه بسفرة. خلينا نشوف. سفرة. ست جنان شو تقولين؟ العاطفة. عاطفة، يعني احتضانها، تقبيلها. خلينا نشوف شو يقولون، موجود لو ما موجود؟ هذا زوج فاشل. خلينا نروح نشوف، خلينا نشوف الزوج الفاشل هناك. اذكر طريقة يصالح فيها الزوج زوجته. تبضع في المولات، يعني اخذها بنتها تبضع بالمولات. تبضع؟ اي. التبضع، خلينا نشوف التبضع موجود؟ التبضع خطأ. مبروك لعائلة الركابي. 320 242. ها أسامة؟ ماكو شيء صار. عبالي رحت تقولها ليش ما قلت الحصان؟ لا لا مو؟ خلينا نشوف.